Exercice barycentre. Un système mécanique est constitué de deux solides S1 et S2 homogènes. ملي تيكون عندكم هاد homogène راه تنهضروا على لو سونتر دو غرافيتي فين غيكون في النص. دونك دابا الا شفتو هذا سو فورم دان مستطيل، دونك غيجي المركز ديالو السونتر دو غرافيتي ديالو في النص. هذا هو علاش تنقولوا homogène في الميكانيك. نفس الشيء هذا هوموجين، يعني المركز الثقل غيجي في النص لي دياغونال، يعني هذه المسافه غتكون 10. دابا حنا فهمنا لكم هذه كاع عطيناها لكم 40 وحنا عطينا لكم 80، سيتادير خصك تعرف انها 40. اذا هذا غير باش نزيدو نوضحو في التمرين. دونك ريسبكتيفمون دو ماس M1 et M2 de longueur respectivement L1 20 cm, L2 80 et de deux centres de gravité G1 et G2. Voilà la figure. Soit G le barycentre du système Ranbreu X dl J. On donne M1 500 g, M2 250 g. Soit R, O et G un repère d'origine O. I de vecteur unitaire I. Et on a comme l'origine O. C'est donc première question, déterminer la relation de barycentre. Donc on a 1 et 2 et 3. Écrire les vecteurs OG1, OG2 dans le repère R, O et J. Déterminer la position de J, c'est-à-dire XJ. Voilà le schéma عندكم. Solution rédigée, méthode 2. Donc هنا la relation de barycentre هي هذه تتحفظوا هكا. دابا عندكم جسم واحد وجسم جوج. اذا انت اش تقول لا غولاسيون دو باغيسونتر؟ لا ماس ديال الجسم الاولاني فوا جي اللي هو الباغيسونتر ديالهم كاملين جي 1 افيك فيكتور بلس ام 2 جي 2 ايتيكال زيرو. كان كاين الثالث تزيدو الثالث، الرابع تزيدو الرابع. كما تنعاود نقول الا سبقتو جي غادي يسبق فيهم كاملين، تليتو غيتلا فيهم كاملين. صافي نمشيو لا كيسيون 2، سيتادير بغينا x1 et x2. x1 هو من هنا حتى لهنا، شوفوا راه 10 سنتيمتر مشات مع او اي سيتادير بلس 10 سنتيمتر، بينما x2 اللي هي او جي 2 غادي تساوي موان 40. حنا عطيناكم 40 علاش؟ ما حيت كان مورا الاصل المعلم. نمشيو لا كيسيون 3. بالنسبه لا كيسيون 3 بغينا x ديال جي او بيان او جي. هنايا غادي نمشيو لهاد لا غولاسيون اللي حفظنا الاولانيه، ندخلوا عليها لو بوين او، حيت عندنا اصل المعلم. يكون ما عندناش اصل المعلم احسن حاجه هي تدخلوا واحد في ديك النقاط اللي عندكم، يا اما جي 1 يا اما جي 2. دابا ملي كان اصل المعلم غادي ندخلوا اصل المعلم. اذا لا غولاسيون دو شاس، لا غولاسيون دو شاس علاقه شارل. اش غادي نديرو دابا؟ غادي نجيو لهنا ندخلوا النقطه، ولكن نتوما راكم تنساو الاقواس. اذا خصكم ديروا الاقواس هنا، وغتولي عندنا M1 جي او بلس او جي 1 زائد M2 جي او زائد او جي 2 تيكال زيرو. غادي ننشرو، دونك تشوفوا الرياضيات اللي خدامين غننشرو، غيولي عندي M1 جي او زائد M1 او جي 1 ها هي مكتوبه هنا، زائد M2 جي او ها هي كتبتها هنا، زائد M2 او جي 2 تيكال زيرو فيكتور. صافي غادي تمشيو تشوفوا حنا بغينا اكس يعني جي او يعني او جي، ها هي جي او هنا، جي او هنا نعاود نعملوا بها. اذا غادي نعملوا بها، ها هي M1 بلس M2 جي او زائد M1 او جي زائد M2 او جي، هما مكتوبين تيكال زيرو. غادي نديو دابا شي حاجه المورا تساوي. نتوما عارفين الا ديتو شي حاجه المورا تساوي تيولي ناقص. ناقص راه ما درتوش، ولكن الا لاحظتوا هنا تقلبت هذه، لان قريتو في الرياضيات ديال التاسعه ان متجهه او جي تساوي ناقص او جي. اذا داك ناقص ها هو مشى من هنا، وبالتالي غتكون عندي او جي هي هذا العدد كله اللي علم مقسوم على M1 بلس M2. اذا ملي عندكم دابا هذه اشنو تعني؟ هذا او راه اصل المعلم يعني صفر، يعني اكس ديال جي. اذا الا بغيتو اكس ديال جي غيساوي M1 غتبدلوا حتى هذه x1 وتبدلوا هذه باكس 2 ها هما على مجموع الكتل. نفس الشيء بالنسبه لاي، نفس الشيء بالنسبه للزد. شوفوا y1 y2 z1 z2 دائما على لا ماس لتحت. صافي هنا دابا ما حد عندي غير جسمين فقط، راه غير اكس اللي تنقلب عليه، لان ما كانش عنده y، لان مستقيم واحد. اذا غنقلبوا غير على اكس. نمشيو نديروا تطبيق عددي لاكس،
هاد او جي هي اكس جي اللي بغينا نيت، هي 500 غرام مضروبة في زائد 10 لأن هذه 10 زائد 250 غرام مضروبة في ناقص 40 سنتيمتر. راه السنتيمتر راه غرام اللي كاين هنا ومقسوم على 750 غرام. ها هي الغرام تختزلات. شنو غيبقى؟ ناقص 20 سنتيمتر على 3 هي ناقص 6.7 سنتيمتر. إذا دابا غادي تقول إكس ديال جي تساوي ناقص 6.67 سنتيمتر. ما من حقكش تمشي تمثلو هنايا. إلا بغيتو تمثلو هنايا خصك دير القاعدة الثلاثية. المسافة أو جي دو في الحقيقة 40 سنتيمتر، غتعبرها بالمسطرة غادي تشوف شحال. حنا تاني عندنا 6.7، دونك دابا غنحيد ليها ناقص لأن عارف أنا غادي نمشي لهنا، ودير ليها القاعدة الثلاثية وغادي تعرف شحال غتلقى. المهم ها انت لقيتي الأوفسول ديال هذا راه إكس جي. علاش سالب؟ سالب يعني كاينه مورا هنا فين غيكون الجويه ديال هنا فين غيكون مركز الثقل. يلا بالتوفيق ان شاء الله، الى فرصه.